Bonjour tout le monde, soyez les bienvenus chez notre chaîne Abdeli TV. On va vous dire que il y a 2 semaines من حتى فيديو سي جوست مع الامتحانات دو باك مهم يعني كنا كنبريبارو مع بعض الدراري وهذا الى اخره. المهم كنتمنى ان الناس اللي نجحوا في الباك مسيرة موفقة ان شاء الله، ونقول لكم بانكم راه يلاه غتبداو. الناس اللي متوفقوش وجاتهم استدراكية باقي عندكم يعني شونس اخرى باش تحققوا ولا تجيبوا الباك ديالكم. والناس اللي ما جابوش ماشي مشكل، استغلوا هذا العام هذا كتجربة وان شاء الله تنجحوا بنقاط عالية ان شاء الله. وبيان سور بلا ما نطول عليكم في الفيديو هادي غندويو على السوليسيتاسيون كومبوزي. وهذه السوليسيتاسيون كومبوزي هو اخر فيديو غندويو في الكور ديال لي دي ماتيريال. بيان سور كما كنعرفوا بان هذا الكور هذا راه واحد الكور كبير بزاف، وهذا ميمكنش ان ندوي عليه كامل، مي جوست هاد لي فيديو هادو اللي ديجا دويت على لي سميتو لي سوليسيتاسيون سامبل، تراكسيون، compression, saisissement, torsion, flexion pure, flexion plane, etc. هادشي كامل درنا عليه. مثلا الدياغرام دي سوليسيتاسيون دوينا على الدياغرام دي سوليسيتاسيون، درنا كيفاش نقراو الدياغرام دي سوليسيتاسيون هذا، دوينا على مومون كوادراتيك، دوينا على لي كاركتيرستيك ديال اي ماتيير الى اخره. ف يعني la vidéo هذه ندخلو نيشان. فكما قلت لكم comme présentation, nous avons vu dans les chapitres précédents ou bien les vidéos précédents les différents types de sollicitations existants et les considérons un agissant sur une pièce qu'on a modélisée par une poutre. Bien sûr déjà دوينا بأننا في la résistance des matériaux كنخدمو في choses كنخدمو بواحد الحاجه يعني لا نوسيون دو بوتر، يعني كناخدو البوتر هي علاش كنديرو ليتود دو ريزيستانس ديالنا. دون لا رياليتي لي بيس subissent plusieurs types de sollicitation en même temps. يعني باش تكونوا متفقين مثلا فاش كنكونوا دايرين دراسه مثلا كناخدو لي سوليسيتاسيون سامبل، كنقولوا بانه مثلا في لي زيكزيرسيس اللي كنلقاو كيقولوا لك مثلا واحد البوتر مثلا سوميز التراكسيون ولا كرا، ولكن راه في لا رياليتي راه مثلا فاش كتلقى فور اكزامبل مثلا ناخذ العمارات مثلا الى اخره. الا خدينا مثلا غير واحد الفندق، يعني كنظن بان بلاد كاملين عارفوا عارفين الفندق ولا ساروت، ما عرفتش بلاد واش بلاد يكون عارف البيبات هادو. المهم كتلقى بانه مثلا داك الفندق هذا راه او ميم طون كيكون عليه واحد الضغط، يعني واحد كنقولوا واحد سيزيمون، ممكن نقولوا بانه سيزيمون اي فيه سيزيمون فيه لي فور ترونشون من تحت، يعني ممكن نقولوا بانه فيه سيزيمون فيه لا فليكسيون او ميم طون فيه لا فليكسيون. الوغ ما يمكنناش نقولوا بانه في لا رياليتي مع يعني قليل فين غتلقى هاد لي سوليسيتاسيون سامبل. بيان سور لي سوليسيتاسيون كومبوزي راه هو الكومبينيزون ديال لي سوليسيتاسيون سامبل. يعني لي سوليسيتاسيون كومبوزي هو فاش كنلقاو مثلا واحد البوتر معرضه لجوج ديال لي سوليسيتاسيون. مثلا ناخذ مثال يعني باش نبقى نكتب باش تبداو معايا شويه. مثلا سيبوزون كنا واحد البوتر بحال هكا، راه مثلا فاش كنقولوا كندويو على لي سوليسيتاسيون سامبل كنقول مثلا بان تبقى مثلا اي واحد سوليسيتاسيون مثلا جيست مثلا نقولوا سيزيمون، جينا مثلا بغينا نقدروا مثلا نديرو لها غير سيزيمون مثلا، ولكن فاش غنديرو سيزيمون او تراكسيون هنايا كندويو على واحد السوليسيتاسيون كومبوزي. علاش كومبوزي؟ حيت عندنا كومبينيزون دو سوليسيتاسيون سامبل. D'accord? Alors, c'est quoi les sollicitations composées? C'est juste des sollicitations, c'est une combinaison des sollicitations simples. Composées, يعني ممكن يكونوا جوج ثلاثة أربعة إلى آخره. ممكن هذه مثلا أو ميم طون تكون معرضة للتراكسيون أو ميم طون لا بريسيون. مثلا نقولوا بأن هاد البوتر هادي دايرينها عبارة عن روسول مثلا كتبقى تجر وكتبقى ترجع. مثلا نقولوا بأن هاد البوتر هادي دايرينها مثلا ناخدو مثلا هاد لابوتر هادي نديرو بلاصتها مثلا ان فيران راه كيدير لنا التراكسيون او ميم طون كيدير لنا البريسيون.
l'affliction. داكوغ المهم راه جو بونس راه بين اللقطه هنايا. ندوزو بيان سور هنايا في هاد لا فيديو بيان سور اختاريت لكم بعض الامثله ديال هاد لي سوليسيتاسيون كومبوزي اللي كنلقاوهم بزاف. مثلا بحال اولا كنلقاو طورسيون سيزيمون. ديجا قلنا على طورسيون، ديجا قلنا على سيزيمون، ديجا قلنا بان الطورسيون ديجا دوينا على طورسيون و سيزيمون. هنايا قلنا بانهم راه لي دو عندهم واحد الكونترانت لي طونجونسيال بجوجهم، يعني طونجونسيال سوا طورسيون سوا سيزيمون. واللي ما عرفش هاد الطورسيون سيزيمون راه غير يرجع للفيديو. جو بونس غندير لكم بلاي ليست فيها هاد الفيديو كاملين ديال ال دي ام باش تسهل عليكم القضيه. واللي ما فهمش شي حاجه بيان سور ممكن ليه يرسلني في الانستغرام ولا الفيسبوك ولا اي بلاصه، و غنخص انا بديكم. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتخليو لي شي كومونتير مشجع باش نحاول اني ندير لكم ان شاء الله دي فيديو على الحوايج اللي بغيتو نتوما. وما تنساوش تقترحوهم عليا. مثلا انا كندير فيديوهات اللي سوبيريور، مي ممكن يكونوا ناس مثلا ديال الباك باغيين ندير فيديو اخرين، فما عليكم الا انكم تكتبوهم لي في الكومونتير وانا ان شاء الله نحاول ندير لي فيديو اللي بغيتو بحال الله. نكملوا في طورسيون اي ستيديمون. هنايا il s'agit du cas le plus simple هنايا puisque ces deux sollicitations engendrent des contraintes de multiples. هنايا راه ديجا قلت لكم بانه عندهم واحد الكونترانت طونجونسيال. الكونترانت résultant est donc la somme. هنايا فاش كنقولوا بانه راه يجوندر ميم كونترانت عندهم واحد الكونترانت طونجونسيال. فوالا طونجونسيال. داكوغ. هنايا واحد الحاجه راه فاش كنبغيو نحسبوا هاد الكونترانت فاش كنبغيو نحسبوا هاد الكونترانت هاد الكونترانت يعني توتال، غنسميها انا توتال. فاش غنبغيو نحسبوا هاد الكونترانت توتال راه كنمشيو لبلاصه فين مطبقه، يعني فاش مطبقه بزاف، يعني بحال قلتي عندنا واحد البوطخ هنايا راه كنمشي فوالا البوطخ. سيتادير كو غنمشيو في هاد البوطخ هاديك غنمشيو لبلاصه فين مطبقه بزاف ديال الطاق. مثلا نقولوا بان القوه راه مطبقين طاق طاق طاق، يعني كلشي متجه لهاد البلاصه هادي. الوغ فاش غنبغيو نحسبوا هاد الكونترانت راه غنجيو لهاد البلاصه هادي، يعني كنمشيو للبلاصه اللي مطبقين عليها لي فورس بزاف، يعني لي سوليسيتاسيون بزاف. في ديك البلاصه فاش كنحسبوا الموين، يعني باش توجور كنبغيو نحسبوا يعني الماكسيموم، يعني ديك الماكس كنبغيو نحسبوا ديك الكونترانت ماكسيمال. داكوغ بيان. داكوغ ماتنون فاش كنكونوا في اين سوليسيتاسيون كومبوزي اللي فيها دو سوليسيتاسيون سامبل، باش كيكونوا عندك دو سوليسيتاسيون سامبل دو ميم تيب، هو دو سي كونترانت. راه في هاد الحاله هادي اش كنديرو؟ راه سي جوست كنديرو لا سوم ديالهم، يعني كنديرو لا سوم ديالهم، يعني راه ليتود ديالهم غيتم نفس ليتود الكونترانت غنديرو لا سوم. هادي هي الحاله. اي بيان سور غوغارد ايسي غنلقاو بان هنايا واحد الملاحظه راه هي درتها هنا تحت، ان الكونترانت دو سيزيمون، يعني الكونترانت في سيزيمون راها نيغليجابل دوفون لا طورسيون. اي مثلا تي سور اس راها ممكن نقولوا بانها انفيريور بزاف من المومون ترونشونت على المومون كوادراتيك على سيكوريتي على. داكوغ بيان سور فاش كنكونوا كندويو على ليكزومبل ديال طورسيون سيزيمون، هذه الحاله فاش كيكونوا عندنا ميم تيب دو كونترانت. داكوغ ندوزو مثلا هنايا في الحاله عندنا غير دو سوليسيتاسيون. في الحاله عندنا
sollicitation. Ici ما عندهمش نفس الكونترانت. هذا هو لو بروبليم، ما عندهمش نفس الكونترانت. داكوغ. هنايا قلت لك la contrainte résulte et l'association d'une contrainte normale du traction d'une contrainte tangentielle due à la torsion au sixième. On démontre avec le critère de Tisca que la condition peut s'écrire. هنايا غندوي على واحد الكريتير دو تيسكا. هاد تيسكا هادي ما نتعمقش فيها بزاف باسكو ما لا بليبار ما كيتعمقش فيها وما بغيتش نتكلم فيها لا بليبار. فاش كيقول لك هاد التيسكا هادي كوم اون غولاسيون، فجوست خدوها غولاسيون بحال هكا. كنقولوا بان فاش كنبغيو نحسبوا هنايا بيان سور هنايا في الحاله هادي اش غنديرو؟ التيسكا هي فاش كنبغيو نحسبوا الكونترانت نورمال. بيان سور الكونترانت نورمال يعني من خلال الكونترانت نورمال يعني توتال من خلال الكونترانت نورمال ديال واحد سوليسيتاسيون مع لي كونترانت طونجونسيال ديال لي زوطر سوليسيتاسيون. داكوغ. هادي اش كيقولوا لنا فيها؟ بانه العلاقه ديالها بان كونترانت توتال هنا نورمال ياك او كاري تيغال كوا تيغال كونترانت نورمال ديال سامبل. ها هي سامبل au carré bien sûr plus 4 fois طو au carré. وهاد الطو هادي راه فيها لا صوم. الطو غنطبقو عليها العلاقه اللي شفنا في هاد التورسيون اي سيزيمون، يعني كنديرو غير لا صوم. داكوغ. جو بونس لا غولاسيون كلير. حنا الغولاسيون كلير. بيان. اش كنديرو اخر؟ بحال قلتي هنايا اش كنديرو؟ وي هي هادي صافي. فوالا هادي هي الغولاسيون باش كنحسبو الكونترانت. هادي غولاسيون باش كنحسبو الكونترانت. داكوغ. راه القضيه واضحه. هنايا راه غيعطاوك لي غولاسيون كيفاش كنكتبوهم. عندنا ديال تراكسيون بيان سور راه باينه. عندنا سيزيمون تراكسيون سيزيمون هادي كيدار، وعندنا التورسيون كي كدار الغولاسيون ديالو. Bien. Nous la flexion. Bien sûr, ce type de chargement, la flexion et la traction. Ce type de chargement soumet l'apôtre à des efforts normaux, tranchants et de flexion. Il y a trois les efforts اللي كيطبقوا. حيت la flexion فيها جوج. حيت la flexion بحال قلتي كيكون عندنا واحد الفليكسيون وكيكون عندنا التراكسيون. فوالا ملي كيكون واحد الكومبينيزون ديال 3 زيفور كيكونوا لي زيفور نورمال، يعني اللي كيكونوا لنا من خلال تراكسيون كيكونوا نورمال، ترونشون اللي كيكونوا لنا من خلال فليكسيون، اي لا فليكسيون اوسي كيكونوا نيت اللي كيديروا لنا الفليكسيون. مي في هاد الحاله هادي يعني ما غنتلفوا مثال دابا، حيت فليكسيون تراكسيون عندهم ميم كونترانت يعني عندهم كونترانت نورمال. الوغ غنديرو لا صوم، يعني باش ما نتلفوش نديرو لا صوم بيان سور. داكوغ. غنديرو لا صوم. بيان. ندوزو للفليكسيون. هنايا خدينا فليكسيون torsion et traction. Là, il s'agit de cas le plus fréquents dans les systèmes réels, des charges, des efforts appliqués. Des efforts appliqués. Les contraintes que subit l'apôtre sont tangentielles et normales. Là, bien sûr, la peine normalement traction
et et les tangentiels يجونا من التورسيون et aussi الفليكسيون. bien هنايا لاحظوا العلاقة كي غنديرو ليها، باسكو هنايا هنا كنديرو دو كالكول نورمالمون. بيان سور كندوي على لا بوتر بلوس سوليسيتي، هاك ديجا كنمشيو يعني لبلاصة لي بلوس سوليسيتي، يعني اللي متقين فيها بشدة. داكوغ. بيان هنايا كما قلنا باننا غنديرو لي ميم يعني دو غولاسيون. سي ايسي غنديرو ها هي كنحطو بان كنحطو بان الكونترانت نورمال ايكال كونترانت سور 2 بلس racine de contrainte sur 2 au carré plus طو. هذا يعني هذه غولاسيون عقلوا عليها، هذه غولاسيون عقلوا عليها. بيان سور هاد الكونترانت هادي هي لا سوم ديال لي كونترانت نورمال اللي عندنا، وهاد الكونترانت طونجونسيال هي لا سوم دو كونترانت طونجونسيال اللي عندنا. يعني راه ما درنا والو، جوست كنديرو لا سوم و كنطبقو الغولاسيون، كنطبقو الغولاسيون ديريكتومون. داكوغ. اي بيان سور عارفين بان هادي كتكون اصغر من ريزيستونس براتيك ديلاستيسيتي. داكوغ. ميم غولاسيون في ميم غولاسيون في هذا ميم غولاسيون في طونجونسيال. مي طونجونسيال هنايا بحال قلتي كنعملو 1 سور 2 نورمالمون. 1 سور 2 كتبقى عندنا مثلا جوست اش خدينا هنايا 1 سور 2 اش كانت عندنا هنايا. لاحظوا هنايا اش عندنا. ناخدو هاد الصفر هذا، ناخدو هنايا في الحالة هادي عندنا سور. غنجيو أول حاجة نشرو هادي اش غتعطينا. غتعطينا الغاسين ديال كونترانت نورمال او كاري على 4، وهنا عندنا اصلا طو او كاري. داكوغ. ممكن في هاد الحالة هادي اش غنديرو، حنا ديجا عندنا كونترانت او كاري. يعني نو ما غتخرجش الغولاسيون كما هي كما توقعتها. بون جو ميكسكوز. سي ميو انكم يعني تخليو، كنت باغي نسامبليفيها مي ما غتصدقش الطريقه اللي كنت غندير. سي ميو انكم تبقاو محافظين على لي ميم غولاسيون. اي اوسي اصلا راه لي غولاسيون هادو راه غالبا كاينين دي بروف اللي كيعطيوهم مثلا في لي زيكزام، وكاينين يعني لي بروف اللي كيقولك مثلا حط ليا لي غولاسيون من عندك. المهم جو بونس هادشي هذا راه سي تري كلير. يعني هنا كاين جوست لابليكاسيون دي غولاسيون. ديجا يعني لي سوليسيتاسيون كومبوزي ما فيهمش شي حاجه، جوست كتاخد داكشي اللي ديجا كتسبتيه من لي سوليسيتاسيون سامبل وكتحاول تطبقو على لي سوليسيتاسيون كومبوزي. هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد السلسله ديال الريزيستونس ماتيريال. اللي ما فهمش شي حاجه يحاول انه يرسلني في الانستغرام، باسكو الفيسبوك ما كنجاوبش بزاف، وسموحات للناس اللي ما جاوبتهمش فيسبوك حتى داز الحال وهذا. يعني حاولوا تصيفطوا لي في انستغرام ولا في تويتر، فهادو كنكون بزاف. هادشي اللي كاين. ما تنساوش تلايكيو لا فيديو ولا عجبكم، لي كومونتير بيان سور تقولوا لي على عجبتوني ندوي، و بيان سور ما تنساوش ديك البوطونه الحمراء ابوناو عندي في لاشين، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.